Oui، اسمع، انا هي اكثر حاجة يفرح بها الانسان كي تضرب هكذاك ماكله حتى تشبع، فرحه extraordinaire. قدر روحك ها يا اخي دريري يا اخي، وقال انت ما على بالكش كي تضرب كارو زطله تدخل في واحد ال monde، ماشي تولي غير فرحان، تولي تبكي من الفرحة حبيبو. طاس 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 طاس. نتحداكم دوكا، نتحدى كامل الجزائريين، روح سقسي شكون اللي حبيت يقول لك بلي الفرحة الوحيدة كي يروح يرقد، كي تروح ترقد تنسى كامل الناس. تسمى انا هو number one وانا هو الاسطورة. زطلة هيا امشي طبق ارقاد، يلا ترقد. الماكلة هيا dégage في ساعة هكذا يا واحد الحقارة، لو كان ماشي الماكلة راح تموت بالجوع. انا دراهم ما ناكلش الماكلة على الحبارة. اصبر ما تروح، ولاد بلادي يعني نسحقكم، راني مشارك في اكبر مسابقة تاع صناع المحتوى Digital Creator Awards، وراني نسحق تفوتيو عليا وتوقفوا معايا. وباش تفوت عليا سهلة بزاف، اعطيني برك 5 ثواني من وقتك، ادخل ال profil تاعي، روح la bio، تلقى رابط التصويت، طابي عليه راح تخرج لك تصويرتي، طابي على je ne suis pas robot، يعني انت ماشي روبو، وطابي على confirmer. اصبر بضع ثواني، كي تخرج لك الرسالة هذه يعني تم التصويت ووقفت معايا، وباذن الله راح نتاهلوا ونشرفوا بلادنا. السلام عليكم.